أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر 2020. معانا النهاردة مجموعة من العربيات، منها عربيات شيفروليه دبابة، وكمان هيونداي، وكمان عربية تويوتا، وكمان عربية كيا سيراتو، وبعض العربيات الأخرى. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة، وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات وأسعار وطرق التواصل مع أصحاب العربيات اللي معانا النهاردة. أول عربية معانا هي عربية هيونداي أكسنت ار بي موديل العربية 2011. العربية بحالة ممتازة، العربية فابريكا بالكامل من الداخل والخارج، عدا 2 باب خلفي ودواير الرفرف. العربية بدون مصاريف نهائي، العربية فيها جميع الكماليات، العربية مانيوال، العربية فيها تكييف، وكمان فيها باور، وكمان فيها سنتر، وكمان فيها انذار، وكمان فيها 4 ازاز كهرباء، وفيها تحكم داخلي للمرايات، وفيها فرش فابريكا بحالة ممتازة. العربية مش محتاجة اي مصاريف نهائي، العربية مرور اسكندرية، لا مانع بالكشف في التوكيل. دلوقتي هنقول لحضراتكم على سعر عربية هيونداي اكسنت موديل العربية 2011 ار بي. سعر العربية 145,000 جنيه. سعر العربية 145,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 282 5302. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 282 5302. العربية اللي معانا دلوقتي عربية هيونداي الانترا موديل العربية 2007. العربية اوتوماتيك، العربية فابريكا دواخل بالكامل، والموتور والعفشة والفتيس بحالة ممتازة. العربية فيها تكييف تاتش وجنوط سبور، والعجل كله جديد. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي الانترا موديل العربية 2007. العربية اوتوماتيك طبعا. سعر العربية 155,000 جنيه. سعر العربية 155,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 207 81 049. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 207 81 049. العربية اللي معانا دلوقتي عربية ميتسوبيشي لانسر بوما موديل العربية 2008. العربية سيرفيس كامل، العربية فيها عفشة بالكامل مش محتاجة مصاريف. العربية فيها بطارية جديدة، العربية رشة بره نظافة، عدا السقف ودواخل فابريكا جدا. العربية فيها رخصة لشهر 19/3/2020. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية ميتسوبيشي لانسر بوما موديل العربية 2008. سعر العربية 150,000 جنيه. سعر العربية 150,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 66 27 901. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 66 27 901. العربية اللي معانا دلوقتي عربية كيا كارينز موديل العربية 2015. العربية فابريكا بالكامل بره وجوه، العربية فيها جميع الكماليات، العربية اوتوماتيك. العربية الفئة الثانية، العربية فيها تحكم طارة، وفيها جنوط سبور، وفيها مرايات ضم. العربية باسم المالك من الزيرو. العربية فيها الكتالوجات بتاعة المصنع. العربية فيها عداد شرعي 124,000 كيلو فقط. العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر كيا كارينز موديل العربية 2015. سعر العربية 265,000 جنيه. سعر العربية 265,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 031 88 93 291. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 031 88 93 291. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1997. العربية فيها مكنة وآلات جر ممتازة جدا. العربية فيها جوز كاوتش ميشلان، العربية فيها كاوتش جديد، وكمان بطارية جديد.
العربية فيها رخصة لآخر الشهر، العربية مرور كفر الشيخ. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1997. سعر العربية 80,000 جنيه. سعر العربية 80,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 245 33 300. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 245 33 300. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه اوبترا موديل العربية 2016. العربية فابريكا بالكامل ما عدا الاكسدامين. العربية فيها مكنة وفتيس وعفشة بسم الله ما شاء الله بحالة ممتازة. العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي. هنقول لحضراتكم دلوقتي على عربية شيفروليه اوبترا موديل العربية 2016. سعر العربية 150,000 جنيه. سعر العربية 150,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 421 79 910. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 421 79 910. العربية اللي معانا دلوقتي عربية فيات 128 موديل العربية 1977. العربية فابريكا دواخل، العربية فابريكا بالكامل من الداخل ورشة خارجي. العربية فيها مكنة 1300 سي سي فتيس 5 غيار. العربية المكنة بتاعتها استيراد من شهر، كفاءة عالية جدا على الطريق. العفشة مشدودة صح الصح بالمسمار، ناعمة جدا في المطبات. في العربية فيها 4 جنوط سبور و4 فرق كاوتش تيوبلس جداد، والاستبن تيوبلس وكاوتش جديد ايضا. العربية ما فيهاش اي مشاكل. العربية جميع العدادات بتاعتها والانوار شغالة بشكل ممتاز جدا. العربية فيها سنتر لوك وكمان فيها ازاز كهرباء، والعربية بتفتح، شنطة العربية بتفتح بالريموت. العربية فيها نظام مضاد للسرقة. العربية بفضل الله تعالى مش محتاجة مصاريف، يعني تركيب تركب وتمشي على طول. العربية رخصة العربية لمدة سنة مرور المنصورة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية فيات 128 موديل العربية 1977. سعر العربية 27,500 جنيه. سعر العربية 27,500 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 39 33 603. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 39 33 603. العربية اللي معانا دلوقتي عربية نيسان صاني موديل العربية 2012. العربية فابريكا دواخل وسقف. العربية فيها عداد شرعي 175,000 كيلو. العربية فيها تكييف وكمان فيها ازاز كهرباء وكمان فيها مرايات كهرباء، والعربية فيها كراسي جلد. العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي، وممكن التقسيط في سعر العربية ويتم إضافة 20% سنويا. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان صاني موديل العربية 2012. سعر العربية 115,000 جنيه. سعر العربية 115,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 915 33 556. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 915 33 556. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2014. العربية فيها بعض المرمات. العربية مش محتاجة مصروف نهائي. العربية فيها طقم كاوتش جديد. العربية فيها رخصة لمدة سنة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2014. سعر العربية 173,000 جنيه. سعر العربية 173,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 922 24 467. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 922 24 467. العربية اللي معانا دلوقتي عربية نيسان تيدا موديل العربية 2013. العربية هاتشباك. العربية اوتوماتيك. العربية فابريكا وتم دهان الاكسدام الامامي حديثا. العربية جميع الصيانات منتظمة في التوكيل، وتم عمل صيانة 100,000 كيلو. تم تغيير طقم كاوتش جديد، والسيارة حاليا ماشية 110,000 كيلو. العربية رخصة مجددة حتى أكتوبر 2021. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان تيدا موديل العربية 2013. سعر العربية 172,000 جنيه. سعر العربية 172,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 60 88 614.
للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 60 88 614. العربية اللي معانا دلوقتي عربية كيا سيراتو موديل العربية 2010. العربية توب لاين، العربية فيها جميع الكماليات بالبصمة وفتحة سقف. العربية فابريكا بالكامل، العربية رش حزام نظافة، العربية رخصة سنة باسم المالك وفحص 3 سنين. السيارة ماشية عداد شرعي 90,000 كيلو فقط. العربية فيها إيرباج وفيها فرامل IBS وكمان فيها بصمة سريعة وفيها فتحة سقف كهرباء. العربية فيها سنسور بارك وحساسات ركن. العربية فيها نور زينون عالي وواطي. العربية فيها فوانيس شبورة. العربية فيها جنود صنبور وفيها كاوتش جديد تيوبلس جديد، وحالة الموتور والفتيس والعفشة بحالة ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية كيا سيراتو موديل العربية 2010. سعر العربية 167,000 جنيه. سعر العربية 167,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 904 92 618. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 904 92 618. موضوعنا النهاردة خلص. استنونا بمواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.